السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو رقم 12 بارتي 12 من سلسلة شروحات المادة ديال HPE Histoire de la pensée économique الخاصة بالسمستر 5. ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنهضر لكم على كورون جديد اللي هو لو كورون كينيزيان. نهضروا على لي بونسي دو جون مايرون كينيز. دونك قبل ما نهضروا على لي بونسي والافكار ديال كينيز، اول حاجه خصنا نهضروا على الكونتكست جينيرال اللي يظهر فيه كينيز، يعني دوك الفتره البيريود اللي يظهر فيه كينيز. الافكار ديال كينيز ما كانتش معروفه من قبل، ولكن جات لا كريز دو 1929، لا كريز مونديال دو 1929 ديال 1926. هاد لا كريز اللي كانت فيها واحد لا كريز دو سير برودكسيون. يعني كيفاش سير برودكسيون؟ يعني كان لوفر كثر من لا دوموند، لوفر موجود ولكن لا دوموند قليل. اللي سبب هاد الشيء، هاد لا كريز دو سير برودكسيون، هو داك الانهيار ديال الاسهم وديال لي زاكسيون في البورصه ديال وول ستريت. دونك لا كريز دو سير برودكسيون قلنا كان لوفر كثر من لا دوموند. دونك هادشي ملي كيكون لوفر كثر من لا دوموند يعني كيكون عندنا ديفلاسيون، انخفاض الاسعار، دونك لا بيس دي بري. دونك اي فوا لي بري كينقصوا، دونك لو بروفي دو برودكتور كينقص، دونك لانفستيسمون كتنقص. دونك الى نقصت الانفستيسمون راه كيكون الشوماج اي دونك لا دوموند كينقص. دونك لا سوليسيون اللي جاب كينيز، لان قبل ما يظهر كينيز كان سيستيم كابيتاليست، سيستيم ليبرال، كانت واحد لا ليبرتي ديال ليكونومي، كانت ليطا ما كتدخلش في ليكونومي، كانت ليطا لوان دو ليكونومي، دونك ما كانش لانترفونسيون دو ليطا. دابا ظهر لنا كينيز جاب لنا الافكار ديالو. لا سوليسيون هو لانترفونسيون دو ليطا بور رولونسي لا دوموند ايفيكتيف، لا دوموند انتيسيبي. شنو هو الحل باش نعالجوا هذا البروبليم سيغ برودكسيون؟ هو خصنا نزيدوا هاد لا دوموند، حيت الا زدنا لا دوموند ممكن اننا نعالجوا هذا البروبليم ديال ديزيكيليبر ايكونوميك. دونك السوليسيون اللي جاب كينيز هو السوليسيون ديال لانترفونسيون دو ليتا، يعني تدخل الدوله. الدوله خصها تدخل في الاقتصاد، الدوله خصها تدخل بور encourager l'activité économique, pour relancer l'activité économique par la politique de relance. ولا لا بوليتيك كونجونكتورال، يعني لا بوليتيك دو رولونس اللي كدير ليطا، واللي لوبجيكتيف ديالها هو لا رولونس دو لا دوموند ايفيكتيف. سي كوا لا دوموند ايفيكتيف؟ هو لا دوموند انتيسيبي، دوموند متوقع. لا دوموند انتيسيبي هو لا دوموند انتيسيبي بار لو زونتربريز، يعني داك الدوموند اللي كيتوقعوا لي زونتربريز. دونك aussi pour Keynes le chômage est volontaire et involontaire. Keynes le chômage اللي هو involontaire غير ارادي. Car le chômage existait à cause du déséquilibre économique. سبب ديال الشوماج راه غير ارادي، ماشي هذاك العامل ما بغاش هو يخدم، ولكن كاين اسباب اللي هي ديزيكيليبر ايكونوميك، اسباب ديال لا كريز، اسباب ديال لا بيس دو لا دوموند هي خلاتو ما يلقاش خدمه. دونك هو السبب ديال الشوماج. دونك كينيز في لابيل ا ديزاغريغا ماكرو ايكونوميك، طلب لينا باش نديرو ديزاغريغا ماكرو ايكونوميك، نستعملوا ديزاغريغا ماكرو ايكونوميك، يعني خصنا نتخلاو على الاناليز ميكرو ايكونوميك اللي كيديروا لي ليبرال نيو كلاسيك، نخدموا اناليز اللي هو ماكرو ايكونوميك، يعني نشوفوا لا كونسوماسيون ناسيونال، نشوفوا لابارن، نشوفوا l'investissement. Donc aussi pour Keynes établir l'équilibre de l'économie au niveau macroéconomique، يعني نستعملوا نيفو ماكرو ايكونومي، يعني لانترفونسيون دو ليتا. يعني خص واحد ليكونومي يكون ايكونومي ناسيونال، يعني تكون واحد لي كومبورتمون جلوبال، ماشي كومبورتمون انديفيديال، ماشي ندرسوا كل شخص بوحدو، ولكن نشوفوا اون جينيرال ليكونومي ناسيونال. دونك كينيز قلنا في لابيل دو لانترفونسيون دو ليتا. ليتا كتدخل بلا بوليتيك كونجونكتورال ولا بوليتيك دو رولونس. لا بوليتيك دو رولونس فيها 3 بوليتيك اللي هما بوليتيك بودجيتير، بوليتيك مونيتير اي بوليتيك فيسكال. نبداو اول حاجه بوليتيك بودجيتير. البوليتيك بودجيتير او السياسه الميزانيه هي لانترفونسيون دو ليتا بار لانفستيسمون بوبليك، ديبونس بوبليك ملتيبليكاتور دانفستيسمون. الدوله خاصها تدخل بار لي ديبونس بوبليك، الدوله خاصها تصرف، خاصها دير لي ديبونس بوبليك، يعني ليطا جو لو رول دو لانفستيسور. ليطا خاصها تصرف، خاصها دير لي بروجي، خاصها دير لي زانفراستركتور، دير المشاريع، تبني الموانئ. حيت ليطا ملي كدير لا بوليتيك بودجيتير هادشي كيساعد في لو رولونس ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، يعني كدير دي زوبورتينيتي بور لو رولونس ايكونوميك. دونك لا بوليتيك بودجيتير سيتادير ليطا دوا ديبونسي بور relancer l'activité économique, donc par les dépenses publiques, donc par les multiplicateurs d'investissement, par le multiplicateur budgétaire, etc. Aussi, on a la politique monétaire.
la politique monétaire أو السياسة النقدية. La politique monétaire, c'est-à-dire l'intervention de l'État par la baisse de la masse monétaire. يعني اللي خاصها تدخل باش تزيد لنا لا ماس مونيتير، يعني لا كونتيتي دو لا موني اللي كتدور في البلاد. حيت اون فوا كتزاد لا ماس مونيتير لو طو دانتيغي كينقص اي دونك لي انفستيسمون كيتزاد، دونك هادشي كيساعدنا في لا دوموند كيتزاد. دونك augmenter le niveau de la masse monétaire, يعني augmenter la masse monétaire, la quantité de la monnaie qui circule dans l'économie, qui aide la baisse du taux d'intérêt et donc l'augmentation des investissements et donc هادشي كيزيد لنا في l'offre ou كيزيد لنا في la demande etc. donc ملي كتزاد l'investissement يعني les entreprises بغيو ينتجوا، دونك الا بغاو ينتجوا يعني عاد يخدموا دو عمال جداد، يطلبوا العمل، دونك لا دوموند دي ترافاي يتزادوا، دونك الا تزاد لا دوموند يعني لي سالير غيتفرقوا، دونك الا تفرق لي سالير راه لا دوموند ايفيكتيف كيتزاد، دونك نعالجوا هذا البروبليم ديال لاكتيفيتي لا كريز ايكونوميك. مي هاد لا بوليتيك مونيتير راه عندها دي زانكونفينيون، عندها دي زافونتاج دي سلبيات. شنو هما؟ هو انها كتسبب لنا لانفلاسيون، هي اكور تيرم كتعالجنا لو بروبليم ديال لا كريز ايكونوميك، ولكن ا لونغ تيرم كتسبب لنا لانفلاسيون. Enfin, la politique fiscale. La politique fiscale أو السياسة الجبائية والسياسة الضريبية. Les recettes fiscales pour financer les investissements. L'État خاصها تزيد les recettes fiscales pour financer les investissements باش تصرف على هاد les investissements. Augmenter les recettes fiscales des riches et les diminuer pour les pauvres. يعني خاصها تزيد les recettes fiscales على les riches الناس الأغنياء وتنقصهم على les pauvres. Donc هذه هي نظرة على داكشي اللي دار كينيز. Donc شفنا la politique monétaire, la politique fiscale et la politique budgétaire.